ونبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. من فنزويلا في واياكم من هنا في جدة، امام هنا في الجهة الاخرى الاتحاد السعودي والاهلي المصري. بين محاولة اتحادية مبكرة طويلة بعيدة عن الكرة بكرة عرضية خطيرة، حجازي تدخل، الشحات تسديد من حسين الشحات اللي يملك ارقام ويحتاج الى هدف ليتعادل مع هدية. يلعب كرة عرضية خطيرة، روما على اعتاب المرمى، خطيرة هلاوية وفرصة وكرة في اللقطة الماضية. عادة لكرة محمد هاني اللي كانت عرضي. لقد عاد بمستوى كبير، لقد تشكيلة نادي تشيلسي طويل الكرة. حسن كادش امام كهرباء في كأس العالم. حكم الشقيقة 20 في احداث الوقوف. انتظار معلول، عالمين الهدف معلول. لما بدأت من هنا سيداتي وضع الكرة في شباك الاتحاد. الدوري فاز ببطولة كأس ولي. عودة بكرة كورنادو العرضية رأسية، لكن بالنسبة لرومارينيو اللي يمثل ثلاثة لاوية. بيرسي على اليمين، بيرسي يحاول يمر، بيرسي المساندة، بيرسي يجد الأماكن، يصل بنزيما بكرة عرضية، لكن في هذه اللقطة الأمور الحالية عندها خيارات عديدة طويلة. كرة عادية بكرة عرضية خطيرة بالراس، كريم يحافظ على كرته، لمن الكرة تسديدة، الكرة اللي كانت من جانب كريم بنزيما، ولكن كورنادو يلعب كرة عرضية خطيرة يسار، وكرة لمعلول والتمرير البين. لقطة أي محاولة كانت، اللقطة اللي كان فيها مطالبة بوجود هذه اللقطة مرة وثانية لمسة يد، وبعد ذلك بعد ركلة جزاء. فرصة مع هذه اللحظة بنزيما شناوي يا كريم من علامة الجزائر، تألق في العديد من المباريات الكبيرة، وكرة حلوة والغامدي بتمرير إجازي بالمرمى. كهرباء مرة من المعيوف، مرة أولى ثم كرة طويلة خطيرة تسديدا. هذا النوع روما يكون عنده تأثير كبير جدا على البحث عن الرؤوس. طويلة أمامية راسية خطيرة، كرة على اليمين، عاشور تسديدة لكنها بعيد بينية جميلة، وكرة جول يا جماعة، جول الغام. سعيدها للاتحاد يعيدها، قد يحتسب الحكم النقطة الأهم في شوط المباراة الثانية. الاتحاد يحاول بلمسه وهدف عالمي، والشحتة يا لها من كورة، يدخل هنا حتى هنا. الله يا الشباك، كانت ولا أجمل. أهلي عالمي، هدف وداخل منطقة الجزاء، كهرباء يحطها وفرصة، كورة وهدفا، الذهب في كل مكان. إمام على الاتحاد في بداية الشوط الثاني، لكن في ملعب الاتحاد أجواء على جهة اليسار بكرة عرضية خطيرة وتسديد كريم بضربة قوية لكنها عالية وبعيدة. هذه الأثناء بكرة عرضية نحو القائم الأول، لكن بيرسي بعودة للوراء، تصل لمروان تسديده. كان ينتظر عبد الرزاق حمد الله، معلول لم يمرر، لكن التغطية أمام أكثر من لاعب حلوة من جانب حارس المرمى. الآن الكرة تعود للعراق، لا تزال زين العابدين تأخر، عادت من جديد، ثم زين العابدين حاول من أمام علي العويني، تأخر فيها وجاء علي العويني واستعادها بعد ذلك بإبعاد جميل، ثم الكرة رأسية تبعث بها أملا جديدا. واصل الكرة الآن لمصلحة الأمام، تسديد على التسديدة. 3 دقائق أخيرة، استلام مميز، عادت الكرة رائعة إلى اليمين يا فهد، إلى اليمين، متسلل أنت الآخر يا فهد. كرة تلعب لكرار كاظم على اليمين قبل أن تخرج، بل خرجت إلى كرة داخل المنطقة بالراس، المحاولة ليحمرنا داخل المنطقة لا تزال. الآن زياد بالراس، جاءت، حاول أن تكون أكثر تركيزا في هذه الكرة. هذا هنا زياد بالراس، أرسلتها للمحروقي. اللحظة الأخيرة، المحاولة في وسط الملعب، لكن
حكم المباراة يعلنها، وللأسف الشديد منتخبنا الوطني مستوى. ريال مدريد يسبق الطامعين ويؤمن خدمات أكبر موهبة مغربية في العالم حاليا بشكل رسمي. إن كانت جماهير برشلونة تظن أن فريقها هو من ينفرد بالمواهب المغربية الصاعدة فهم مخطئون، ففي ريال مدريد موهبة يقال عنها أفضل موهبة مغربية في العالم. نعم هذا صحيح، فما يقدمه اللاعب الجوهرة والذي يعد مستقبل النادي الملكي يفوق مستوى لامين يامال وإسماعيل زياني وشادي رياض والأسماء التي سمعنا عنها مؤخرا على الساحة، ويقارن فقط ببداية أشرف حكيمي النارية. ومن حجم موهبته ولمعانه قرر ريال مدريد تجنب ما حدث مع حكيمي ومنحوه عقدا احترافيا غير عادي وتأمين إمكانياته حتى عام 2028 بشرط جزائي ضخم للغاية، نظرا لأن الطامعين في موهبة نجم شباب النادي الملكي كانوا يقفون على الأبواب منتظرين انتهاء عقده في عام 2025. ولم تستمع إدارة النادي الملكي للأصوات الغاضبة التي طالبت بترحيله عن الفريق فقط لأنه رفض تمثيل المنتخب الإسباني واختار أن يكون مغربيا قلبا وقالبا. وبالفعل انضم إلى صفوف أشبال الأطلس في الفترة الأخيرة، مسببا صدمة لكل من شاهده يتألق في الملاعب الإسبانية. لكي لا نطيل عليكم، اللاعب الذي نتحدث عنه هو المغربي يوسف إنريكيز لخديم، نجم فريق لا فابريكا لشباب ريال مدريد، والذي يشرف على تدريبه أسطورة الأرجنتين. يوسف البالغ من العمر 18 عاما كان قد انضم إلى ريال مدريد في عام 2017 بعدما خطفه النادي الملكي من الغريم برشلونة بفضل علاقاته الجيدة مع الجار ختافي، وبفضل قدمه اليسرى التي لا تخطئ حجز مكانا أساسيا في مراحل الناشئين ثم الشباب، ومؤخرا ذاع صيته كأفضل ظهير أيسر صاعد في ريال مدريد، وكانت تمريراته الحاسمة سببا في فوز لا فابريكا بكل البطولات الممكنة في الموسم الماضي، حتى أنه صنع هدفين في انتصار الريال الأخير بسداسية على نابولي في بطولة دوري أبطال أوروبا للشباب. تألق الخديم مؤخرا جعل إدارة ريال مدريد تتدخل وتمنحه عقدا جديدا ل5 سنوات مقبلة، وبدأت في استعجال المدرب كارلو أنشيلوتي بالاعتماد عليه وتصعيده من أجل التدرب مع نجوم الفريق الأول وكسب الثقة، نظرا لأنه يعد ليكون الخليفة طويل الأمد للأسطورة مارسيلو، وينظر له على أنه مستقبل النادي الملكي، فهو ظهير متكامل يجيد اللعب على الشقين الدفاعي والهجومي، قوي في تدخلاته وسريع في ارتداده، وكراته العرضية نادرا ما تخطئ هدفها. ومع الوقت ومن عام لآخر اكتسب خبرات وإمكانيات إضافية، وبات يمتلك بنية جسدية قوية تجعله جاهزا للعب على المستوى الأول. وتبقى أن نرى في الأيام المقبلة بعد قرار تجديد عقده إن كان كارلو أنشيلوتي سيمنحه الفرصة هذا الموسم أم لا.